بس تقدر تلزمني هاي بلا زحمة؟ شنو رايك تجرب اكلنا؟ مشكلة، تعال. ونحن طموح نستريح، تفضل. استريح استريح. اكل حياتك، اكل بالعافية. بس قبل لا تاكل، ما ادري شنو اكو على عينك، بس امسح عينك. الله والديك. اكل حبيبي، اكل، الف عافية. ان شاء الله عجبك الاكل. هاي حياة هذا السفري. تتذكر وين التقينا اول مرة؟ ان شاء الله. عاشت، يلا حياتي. لا. هلا. شفت الفيديو اللي نشروه عليك؟ يا فيديو؟ هاك تفرجه. طلعت ولقيت رجال مبين عليه كلش فقير، قاعد دا يكنس ويمسح بباب المطعم. كلش كسر قلبي، ولذلك قررت أعزمه على غدا. هنا أنا جبته وقعدته داخل المطعم وقلت له: شنو تحب تاكل؟ وقال كلش مشتهي الدجاج، وقلت له: راح اوكلك دجاج ما ماكله طول عمرك. نزلت له صينية الدجاج وشوف شلون يباوع، مبين ما ماكل دجاج بحياته. قهرني كلش وكسر قلبي، واول ما قلت له اكل قام يبكي من القهر. الظاهر عليه كلش مكسور، خطيه. هنا أنا قام ياكل وخلص الدجاج وخلص التمن وخلص المرقات، والظاهر عليه جوعان جوعان كلش، وانتم مو محلفيني. ورا ما وكلته وكملت، شيلته النوب اكل سفري وسالته، قلت له: انت وين دا تنام يوميا؟ سمعوا ايش جاوبني. الشارع. خطيه، شاب بعمر الورد طلع ينام بالشارع. اذا عجبكم المحتوى ادعمونا ب like ومتابعة حتى نستمر وياكم.